السلام عليكم. اليوم الشعر مالته على داعش، يقول: داعش انت ترمي بسلاح مو بندقية، ليش الوقت خلاني بين يدي؟ لك داعش بطل هالسوالف ترمي هناك، ليش ما ترمي بساحتكم؟ ولا ترمي ببندقية وما تعرف تسحب مسدس، مو سوچك سوچ الدولة الإسلامية. أنا لو منك أروح أبيعها شامية، أنا لو منك أروح أنا أبيعها شامية وأخلص من هالمنية. ولك داعش، داعش شنو داعش؟ داعش من النوم. أنا لو منك أروح أنا نامن وأقعد الصبح أتريق وأروح للشغل. ليش هالسوالف؟ ليش هالسوالف التعبانة تمشونها علينا؟ والكون بطلوا بطلوا بطلوا. وشكرا لكم داعش الوسخ. اقطع اقطع.